لكم مفاجأة كثير بتجنن عمو علوش ومين كمان؟ وادم وكريم وعم ابو كريم، ومعانا عم ابو كريم. يا سلام، يلا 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 يلا.